كل حال، من الاولين كاع، الحاجة اللي remarquيتها في المولوديه ولا فريق vrai professionnel خويا. ال staff اللي كاين élargi، كاين واحد 16 ولا 17 واحد في staff en plus. ماشي انا مولودي، انا هنايا في باري، رانا هنايا رانا نتبعوا مولوديا وكيما يقول لك de près، ماشي من البعيد. وقتاش les matchs هادوما les ultras يوجدوا الماتش كلش. دوش حلول كثيرة، يبحث عن دوب داخل منطقة العملية، دوب، هدف جميل جدا، هدف على طريقة دوب، يقلص على طبق للاعب دوب، خطير جدا في مثل هذا. واش حاب نقول لك، المولوديه تاع دوكا ماشي كيما المولوديه تاعنا. المولوديه تاع دوكا خير وخير، و même le niveau تاع دركا، انا قلتها ونعاودها باللي المولوديه تاع 99 وتاع هاد الخطرة ماشي incomparable تاع العام اللي فات. علاش؟ parce que العام اللي فات كانوا des joueurs confirmés، حنا 99 كانوا عندنا 11 joueurs plus 3 joueurs remplaçants. يا خويا يعطيهم الصحة وان شاء الله يكملوا في هذا الشيء، بلا ما ننساو le staff dirigeant complet، en plus le président اللي يعرف يجيري وخدا بالنصيحة تاع ظريف الله يرحمه، قالوا اخدم وما تهدرش، خدم وما هدرش، دا championnat. دوك عندنا Coupe d'Afrique. انا بلا ما تعطيني سؤال دوك نجاوبك فيه كلش، راك تعرف. دوك عندنا Coupe d'Afrique، انا واش نقول؟ Coupe d'Afrique هذه ماهيش راح تلعب في 3 شهور بهاد la préparation. انا نقول les supporters تاعنا والناس اللي تحب مولوديه يصبروا على l'équipe هذه، وان شاء الله نعاودوا هذه، même لو كان Coupe d'Afrique ما نروحوش بعيد، نعاودوا ندو un titre national، parce que باش تدي un titre international لازم تخدم له واحد 50 ولا 6 سنين. باش نقول لك الجمهور، على كل حال الجمهور تاع مولوديه وين ما تروح تلقاهم، هذه باينه، ماشي من اليوم، هذه معروفة من قبلنا كاع، من قبل ما نexistiو حنا في المولوديه، قبل ما يجوا هذوما. ما كانش واحد منا واحد منا واحد منا، je pense que كاع راهم على couleur وحده، هي خضراء وحمراء. حنا كاع، حنا هذه قلت لك، حنا déjà les supporters هما كاع راهم يعاونوا، راهم يخدموا. حنا لو كان كانوا عندنا هاد les ultras بالك كنا نروحوا بعيد، فهمتني؟ les supporters اللي كانوا عندنا كانوا يمشيونا بالعياط، فهمت؟ هادو ما راهم يغنيو يديروا les tifos، ça fait un grand plaisir. نفرح انا كي نشوف هكذا، surtout les joueurs اللي راهم دركاتيك راه تزيد فيهم النص خويا. واش راح نقول لك، les supporters تاع الجزائر كاع يعطيهم الصحه، اقسم بالله كي تشوف كاع les matchs يديروا deux tifos، trois tifos، يزهيونا خويا، ça fait plaisir والله. كملوا هكذا، شيء بالله la stabilité قبل كلش في المولوديه.